أنا كنت قاعد في الفصل مش طايق نفسي، ما صدقت جرس المروح رن. طلعت أجري على البوابة. Yay! عارفين انتوا الإحساس المذهل ده؟ بعد ما طلعت من المدرسة في طريق دايما برجع منه البيت، عبارة عن أراضي زراعية يمين وشمال، وفي على طرف الطريق زي ترعة كبيرة شوية. وبينما أنا ماشي ومتحمس أوصل للبيت علشان ألحق أتفرج على سبيس تون، حسيت بضربات قلبي بدأت تبقى سريعة جدا. فجأة إحساس رهيب بالرعب احتلني، ما كنتش قادر أفسره. وإذا بي ببص على يميني لقيت فيل ضخم راكب على ظهر سمكة قرش وعمال يضرب عليا نار ورشاش كبير. أنا بدأت أجري بهلع شديد، حرفيا وقتها كنت حاسس إن قلبي هيقف أو هيطلع من مكانه. وفي كل الأجواء المرعبة دي وأنا بجري بأقصى ما عندي، ببص ورايا لقيت شلة كبيرة من الكلاب عاوزة تتحمرش بيا. حرفيا أنا كنت حاسس وقتها إن خلاص حياتي ما بقتش بتاعتي، وكل اللي بفكر فيه هو إزاي هقدر أهرب من كل ده. ومعرفش ليه القرار الوحيد اللي أنا أخدته هو إن أطير. أيوة، أطير. ووقتها فعلا بدأت أترفع من على الأرض وأطير بخفة شديدة، زي ما يكون الهوا هو اللي شايلني وبيحركني زي ما أنا عاوز. وأنا فوق في السما بصيت على كل اللي بيحصل تحتي وكنت مبسوط جدا. مش مبسوط إن قدرت أهرب من الفيل وسمكة القرش والكلاب، وإنما مبسوط إن قدرت أكتشف إني بحلم، وإن كمان قدرت أتحكم في الحلم. ولما أخدت حقي من الكلاب وسمكة القرش والفيل صحيت من النوم وسألت نفسي سؤال واحد: هو إيه تفسير الحلم ده؟ كلنا بنحلم أكتر من حلم في النومة الواحدة، وكلنا سألنا نفس السؤال مرة: هو إيه تفسير الحلم ده؟ وأنا جاي النهاردة أعلمك إزاي تفسر أي حلم. وفي الحلقة دي هفسر لك 3 أحلام كتير مننا حلم بيهم، وأراهنك لو ما كنتش حلمت بآخر واحد فيهم وسألت نفسك هو إيه معنى الحلم ده. بس كل اللي مطلوب منك يا باشا هو إنك تعمل حالا لايك على الفيديو وتكتب لي في التعليقات أغرب حلم حلمته في حياتك. ولو لسه ما اشتركتش مستني إيه؟ لأن ده بيحسسني إن المجهود اللي أنا ببذله في الفيديو فعلا يستحق. ركز معايا في أول حاجة، وهي إحنا ليه بنحلم أصلا. أول ما بتنام جسمك بيستريح بس دماغك لأ. في الحقيقة في مراحل معينة من النوم نشاط دماغك بيبقى أكتر من وإنت صاحي، تحديدا في مرحلة اسمها ال REM Sleep أو مرحلة حركة العين السريعة. وقتها دماغك حرفيا بتولع، بتبدأ تجمع كل اللي حصل في يومك، الحاجات اللي فكرت فيها واللي خفت منها واللي نفسك فيه ومش عارف توصله. وعقلك بيبدأ يعمل من كل ده خلطبيطة بالصلصة ويصنع منهم حلم لذيذ يسليك وانت نايم أو يزاولك. طب دلوقتي نيجي للسؤال التاني: هل كل الناس بتحلم بنفس الطريقة؟ هقولك لأ، مش كل الأحلام متساوية، وفي ناس بتفتكر أحلامها وناس تانية بتحلم أكتر مما تتخيل بس ما بتفتكرش ولا حلم فيهم. وعلشان تعرف تفسر أي حلم لازم أول حاجة تعرف أنواع الأحلام. وبالنسبة لأول نوع من الأحلام فهو الأحلام الرمزية، زي لما بتحلم إنك بتقع من مكان عالي، أو إن أسنانك بتقع، أو بتجري من كلب بيطاردك. بص، دي مش كوابيس، دي رموز للي بيحصل جواك. وتاني نوع من الأحلام هو الأحلام الواعية أو الليكويد دريمز، وده نوع نادر بس قوي، إنك تدرك إنك بتحلم
وتبدأ تتحكم في كل حاجة حواليك زي اللي حصل معايا في الحلم بتاعي بالظبط. وتالت نوع هو الأسوأ، الكوابيس. في الحقيقة الكوابيس مش حلم، دي بانيك أتاك، وبتجيلك وانت نايم، لأن الخطر اللي بتشوفه أو بتحسه في الكابوس مش بيكون حقيقي، بس جسمك بيتفاعل معاه كأنه بيحصل بجد. وبعد ما عرفت ايه هي أنواع الأحلام، تبقى انت كده وصلت لأول خطوة علشان تعرف تفسر الحلم، انك تبدأ تلاحظ انك بتشوف انه نوع من الأحلام، لأن كل نوع فيهم ليه طريقة تفسير مختلفة تماما. دلوقتي بعد ما عرفنا أنواع الأحلام، تعالى مع بعض ندخل جوه الحلم ده ونفسره مع بعض. ولازم تركز في منهج التفسير ده علشان تفهم الحلم كويس. ومن أكتر الرمزيات اللي في الأحلام هو حلم سقوط الأسنان. في ناس بتحلم إن أسنانها بتقع واحدة ورا التانية، مش بتتخلع، لأ، بتتفك كأنها مش ماسكة نفسها. بتحاول تمسكها في إيدك بس هي بتقع. بتبص في المراية، مفيش أي أسنان، والمنظر مرعب. طب ليه دماغك تختار السن بالذات؟ ليه مش شعرك؟ ليه مش إيدك؟ لأن السن هو رمز للثقة، الصوت، والقدرة على المواجهة. لما أسنانك تقع في الحلم، دي رمزية بتدل بإحساسك الدفين إنك مش قادر تتكلم، مش قادر تتكلم زي ما انت عايز، أو مش قادر تواجه حاجة بتحصل لك أو شخص في حياتك. وده مش بس ضعف، ده إحساس إنك بتتفكك حتة حتة من غير ما حد ياخد باله. أوقات كمان بيكون تفسيره إنك خايف تكبر. حرفيا الناس بتحلم بسنانها بتقع لما بتدخل مرحلة جديدة من عمرها، شغل، جواز، جامعة، أو مسؤولية. أي حاجة بتحسسك إنك لازم تثبت نفسك، والمخ بيرد عليك بصورة سقوطك تدريجي. وساعات الموضوع بيبقى أبسط من كده، بيبقى إنك حاسس بفقدانك لنفسك قدام الناس، أو إن صورتك اللي إنت متعود تبص عليها ما بقتش إنت. السؤال مش ليه حلمت بسقوط الأسنان، السؤال الحقيقي إيه اللي بيقع منك وإنت صاحي، إنت سايب نفسك تتفرج عليه. دلوقتي تعالى نفسر حلم، أو بشكل أدق نفسر ليه أنا عرفت أتحكم في الحلم وليه ده بيحصل. زي ما قلت ده اسمه الليكويد دريم أو الحلم الواعي. وده ببساطة لما بتدرك إنك بتحلم وإنت جوه الحلم. طب ليه دماغك بيعمل كده؟ ليه بيخليك تعرف إنك بتحلم؟ لما الحلم يبقى مرعب بزيادة، العقل بيحاول يحميك. لما الرعب يبقى عالي جدا، دماغك بيضطر يقولك أنا هديك معلومة سرية، انت مش في خطر حقيقي، انت بتحلم. ودي وسيلة دفاع اسمها عند علماء النفس الهروب العقلي من الانهيار النفسي. وتالت حلم، واللي اكيد انه جالك وخبط عليك اكتر من مرة وانت نايم، وخلاك تنط من على السرير مفزوع، بتبقى يدوب لسه حاطط راسك على المخدة، واذا بيك فجأة بتلاقي نفسك بتقع من مكان عالي. انت مش بتكون فاكر وقعت ازاي او وقعت حتى من فين. انت بتلاقي نفسك فجأة بتقع ومش لاقي اي حاجة تمسك فيها، وكل ما تقرب من الارض اكتر الرعب بيزيد جواك. وفي اللحظة الاخيرة قبل ما قلبك يقف بتصحى مفزوع، تاخد نفسك بالعافية. السؤال المهم هنا، انا ليه حلمت بده؟ ليه دماغي اختارت ترميني من الهوا؟ لان ده بالظبط احساسك وانت صاحي، واقع، مش فاهم بتقع ليه. اوقات بتكون داخل على مسؤولية مش قدها،
أو حد متوقع منك حاجة وانت مش جاهز. وأوقات تانية ما بيكونش فيه سبب واضح تماما، بس جواك في حاجة بتتهد وانت مش قادر تمسكها. السقوط هنا مش حركة، شعور انك فقدت السيطرة او مش حاسس بأمان، او ان الدنيا ممكن تنهار في لحظة من غير اي انذار. ومخك قرر يقولك ده بلغة صريحة: انا مش ثابت، انا بنهار وانت مش سامعني. علشان كده الحلم دايما بيصحيك قبل ما توصل للأرض، مش علشان يطمنك، لكن علشان يقولك انت لسه ما وقعتش، بس انت قريب قوي. وزي ما وعدتك في بداية الحلقة، فسرت لك اكتر 3 احلام كلنا حلمنا بيهم. ودلوقتي جه الجزء الاهم، وهو ازاي تفسر اي حلم. بص يا باشا، قبل ما تبدأ في تفسير الحلم لازم تحدد ال3 حاجات دول. اول حاجة، حدد ايه اكتر لحظة في الحلم خوفتك او اثرت فيك. مشهد، صوت، نظرة، او مكان. دي اللحظة اللي دماغك عايزاك تحفظها، تلاحظها. بعد كده تحدد انا كنت عامل ازاي في الحلم. هل كنت ضعيف، بجري، ولا بواجه، ولا ساكت؟ ده بيكون انعكاس مباشر لشعورك وانت صاحي. واخر حاجة، تعرف ايه اكتر حاجة غريبة ظهرت في الحلم. مش شرط تكون مرعبة، ممكن تكون حاجة شكلها مش في مكانها، زي سنان بتقع، او حيوان بيتكلم، او شخص ما تعرفوش واقف ساكت. الحاجات دي مش جاية صدفة، دماغك بتستخدمها كرمز علشان توصل لك احساس او فكرة، بس بلغة تانية. وهنا يا باشا نكون وصلنا لاخر الحلقة. ما تنساش تعمل لايك وتحكي لي اغرب حلم حلمته، او مرة عرفت انك بتحلم وقدرت تتحكم في الحلم. لو ما اشتركتش في القناة اشترك علشان نكمل كلامنا في مرة تانية.